سيدة ثرية تم تسميمها في ظروف غامضة بعد عشاء عائلي تضمن قائمة طويلة من المتهمين، على رأسهم جوزها الجديد اللي في عمر أولادها وأولاد زوجها السابق المستائين من زواجها الثاني، لأنه هيخليهم يتشاركوا ميراث والدهم مع الزوج الجديد، وممرضة مدربة على الأدوية الممنوع خلطها لأنها بتكون سموم لما بتتفاعل مع بعضها، بالإضافة لطبيب وخبير في علم السموم. كل دول أكلوا مع السيدة إيميلي إنجلثورب في عشائها الأخير، لكنها هي الوحيدة اللي ماتت مسمومة بسم الاستريكنين، ومفيش أي أثر للسم ده في كل الأطعمة والمشروبات اللي اتقدمت لها قبل موتها. فيا ترى بقى اتقتلت إزاي؟ دي حبكة أول روايات أجاثا كريستي اللي كتبتها أثناء عملها كمساعدة صيدلانية قبل ما تبقى مؤلفة الألغاز الأكثر مبيعا في التاريخ. وهي دي الشغلانة اللي اتعلمت فيها الكيمياء اللي تم توظيفها بمنتهى المكر لقتل ضحية روايتها الأولى بعنوان قضية ستايلز الغامضة. وما تقلقش، أنا مش هحرق لك الرواية، أنا بس هشرح لك الكيمياء اللي استخدمها القاتل. جايز لما تقرأ الرواية أو تشوف الفيلم تقدر تعرف الجاني قبل ما المفتش هيراكيول بوارو يكشفه. انترو سريع ونبدأ حالا. أهلا بيكم في فيديو جديد من خضرونيوم وكيمياء الحياة، والنهاردة هنتعلم مع بعض شوية مبادئ عن الذوبانية علشان نعرف نحل لغز جريمة قتل السيدة إيميلي إنجلثورب بسم الاستريكنين. الاستريكنين هو بودرة شحيحة الذوبان في الماء بتتواجد في الطبيعة في بذور شجرة الاستريكنوس ناكس فوميكا أو جوز القيء أو الجوز السام، وده نموذج لتركيبها الكيميائي. المادة دي بتعطل المستقبلات العصبية المسؤولة عن استرخاء العضلات، فلما بتتاخد بكميات ضئيلة جدا بتدي تأثير منبه للجهاز العصبي، ولذلك كان بيتم تناول هذا المنبه الطبيعي بجرعات صغيرة جدا في بدايات القرن العشرين في صورة محلول مائي منعش ومقوي ومنشط للعضلات، حاجة كده بتشد الجسم وتعلي التون. علشان كده المحاليل دي كانت بتتسمى تونيك، لدرجة ان الفائز بماراثون سنة 1904 توماس هيكس كان واخد جرعات استريكنين كمنشط ساعده على الفوز، لكنه انهار بسببه عند خط النهاية. وفي أولمبياد سنة 2016 اتسحبت الميدالية البرونزية من رافع الأثقال عزت أرتيكوف بسبب استخدامه الاستريكنين كمنشط. كل ده كان بيتم بجرعات قليلة جدا، وأي زيادة طفيفة في جرعة الاستريكنين بتسبب تشنجات عنيفة لجميع عضلات الجسم تنتهي بموت مؤلم، بالظبط زي ما حصل لضحية رواية أجاثا كريستي. علشان كده بيقتصر استخدام المادة دي دلوقتي كمبيد للقوارض. لحظة من فضلك، هو ازاي المادة دي شحيحة الذوبان في الماء ومع ذلك كان بيتم تناولها كمحلول مائي منعش؟ علشان نعرف نجاوب على هذا السؤال لازم نعرف الأول يعني ايه ذوبانية وبتحصل ازاي. الذوبانية ببساطة هي درجة تفكك بنية المادة اللي اسمها المذاب بواسطة مادة تانية اسمها المذيب. يعني ايه الكلام ده؟ اركن لي بقى الاستريكنين ده على جنب لحد ما نشرح العملية دي على مثال أبسط زي ملح الطعام. ملح الطعام في الحالة الصلبة بيتكون من بلورات مكعبة الشكل من ذرات الكلور والصوديوم. الذرات دي بتكون مترابطة ببعضها بالتبادل بالشكل ده، ولما بنحط مكعب كلوريد الصوديوم في مذيب قطبي زي المية، والمية بنقول عليها مذيب قطبي لأن جزيء المية بيكون له قطب سالب ناحية الأكسجين وأقطاب موجبة ناحية الهيدروجين، فالأقطاب السالبة للمية هتحاوط أيونات الصوديوم الموجبة وتسحبها بره المكعب بالشكل ده، والأقطاب الموجبة للمية هتحاوط أيونات الكلور السالبة وتسحبها بره المكعب هي كمان، وهوبا في خلال ثواني هيختفي المكعب تماما ويتحول لأيونات ذائبة في المحلول المائي بالشكل ده. وساعتها نقدر نقول على الملح مذاب والمية مذيب، ونقدر نعبر عن مقدار ذوبانية الملح هنا بالكمية اللي نقدر ندوبها بشكل كامل
في كمية معينة من المية عند درجة حرارة معينة. تطلع كام بقى الكمية دي في حالة كلوريد الصوديوم؟ كل لتر مية يقدر يدوب تقريبا 360 جرام ملح عند درجة حرارة الغرفة. طيب ملح الطعام ده مركب أيوني، امال المركبات التساهمية بتدوب ازاي؟ زي السكر في الشاي. ده نموذج لوحدة بناء السكر، مركب تساهمي بتتراكم فيه الوحدات البنائية دي على بعضها في الحالة الصلبة علشان تكون بلورات بيكون شكلها معقد شوية عن شكل مكعبات كلوريد الصوديوم، لكنها برضو لما بتتحط في المية فالأقطاب الموجبة للمية هتحاوط الأقطاب السالبة اللي على جزيء السكر ده، فتلخلخ الجزيء ده من بقية اخواته وتسحبه في المحلول المائي. وبكده لتر المية يقدر يدوب لحد 2 كيلو سكر قبل ما يوصل لنقطة التشبع عند درجة حرارة الغرفة. يبقى إذن الذوبانية في المذيبات القطبية اللي زي المية بتعتمد على وجود أقطاب مشحونة على جزيئات المواد. نرجع نبص على جزيء الاستركنين اللي بيتواجد برضه في صورة بلورات تتكتل فيها ملايين الجزيئات اللي زي ده على بعضها، وهنلاقي انه على الرغم من تواجد بعض المجموعات القطبية زي ذرات الاكسجين والنيتروجين دي، الا ان استقطاب الشحنات على المجموعات دي بيكون اضعف من انه يسمح لجزيئات المية بتحرير الجزيء ده من التكتلات بتاعته. طب وازاي ندوب المركبات اللي قطبيتها اقل من انها تتحلل بالمية؟ احد الطرق اننا نفعلها مع حمض قوي زي حمض الهيدروكلوريك مثلا، اللي يقدر يتفاعل مع اي استقطاب مهما كان ضعيف، زي جزء الالكترونات الحرة اللي على ذرة النيتروجين دي، وساعتها الحمض هيتفاعل مع النيتروجين تفاعل الاحماض مع القواعد ويكون ملح بالشكل ده. الفصل الكامل للشحنات اللي بين الكلور والنيتروجين في الملح ده هو أعلى درجات الاستقطاب اللي بيسمح لجزيئات المية بتحرير الجزيء ده وإذابته فيما يعرف بالتحلل المائي أو التميؤ. والفكرة دي ممكن تطبيقها بأحماض كتيرة على مركبات أكتر، مش لازم حمض الهيدروكلوريك، ممكن حمض الكبريتيك أو أحماض غيرهم. وكذلك يمكن استخدام القواعد القوية لتكوين أملاح من المركبات ذات الخواص الحمضية الضعيفة. والكلام ده ما بينطبقش على الاستركنين بس، لا ده من أكتر الطرق شيوعا لإذابة مواد فعالة كتير زي الأتروبين والمورفين والسيبروفلوكساسين والسيدوإفيدرين وغيرهم كتير. كل دي عقاقير بتستخدم كأدوية حتى يومنا هذا في صورة أملاح. وتحويل المواد الفعالة من صورتها الشحيحة الذوبان في المية لأملاح ما بيغيرش مفعولها العلاجي، لكنه بيسهل ذوبانها في المية وبالتالي يسهل تناولها وامتصاصها في الجسم. نرجع لرواية أجاثا كريستي اللي كانت فيها إيميلي إنجلثورب حريصة على تناول ملعقة يومية من محلول الاستركنين المنعش اللي وصفه لها طبيبها الخاص، والجرعة دي كانت طبعا أقل من إنها تسبب التسمم. إيميلي برضو لما كانت بتعاني من الأرق كانت بتدوب شوية أملاح بروم في أي مشروب وتتناولها كمنوم، وأملاح البروم دي كان شائع استخدامها وقتها كمهدئات، تحديدا بروميد الصوديوم وبروميد البوتاسيوم. القاتل الندل بقى كل اللي عمله هو إنه أضاف بعض من أملاح البروم دي من زجاجة المنوم بتاعتها لزجاجة محلول الاستركنين. الإضافة دي تسببت في سحب جزيئات المية اللي كانت محاوطة جزيئات الاستركنين الدايبة علشان تدوب أملاح البروم الأعلى ذوبانية، مما أدى إلى ترسيب الاستركنين نتيجة تأثير الفصل بالتمليح ده. وبالتالي كل الاستركنين اللي كان دايب في المحلول اترسب في قعر الزجاجة، بحيث تكون الجرعات اليومية اللي بتاخدها الضحية خالية من الاستركنين اللي تركز كله في الجرعة الأخيرة المميتة اللي هيختفي معاها سلاح الجريمة والدليل الجنائي، لأن الضحية حرفيا سممت نفسها بنفسها من غير ما الجاني يوسخ إيده أو يلوث أي من أدوات المائدة بالسم المستخدم. خطة في منتهى الذكاء، لكن على مين؟ ده هيراكيول بوارو يا ميزامين.
لو حابب تقرأ الرواية أو تشوف الفيلم وتنعش ودانك بشوية إنجليزي فخم، هتلاقي الروابط في المصادر اللي في وصف الفيديو. أتمنى تكونوا استفدتوا بمعلومة واستمتعتوا بالسياق البوليسي. لو كان كده ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناة، وحتى نلتقي في الفيديو القادم. السلام عليكم. المستائين من زواجها التاني لأنه هيخليهم يتشاركوا ميراث. ايه يا عم، ايه انت بتحكي حدوتة؟ بحكي حدوتة. المستائين من زواجها التاني لأنه هيخليهم يتشاركوا ميراث ويولدهم ويكون ملح بالشكل ده. اجري ورا الهيدروجين. تاني. كل دي عقاقير بتستخدم كأدوية حتى يومنا هذا في صورة أملاح وتحويل المواد الفعالة اللي كانت فيها إيميلي إنجلثورب حريصة على تناول ملعقة يومية من محلول الاستركنين المنعش اللي وصفه لها طبيبها. إيميلي برضو لما كانت بتعاني من الأرق كانت بتدوب شوية أملاح برومبو المثل. القاتل الندل بقى كل اللي عمله هو إنه أضاف بعض من أملاح البروم دي من زجاجة المنوع. زجاجة. القاتل الندل بقى كل اللي عمله هو إنه أضاف. هو راحت فين؟